Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East LA. Coucou les filles، ان شاء الله تكونوا بخير. On se retrouve pour nouvelle vidéo. بصح اليوم جبت لكم حاجة شابه بزاف بزاف، ووعدتكم وصبرتوا وراني كملتها. جيتكم اليوم ب concours، نعم concours en collaboration avec le sponsor اختي وصاحبتي وصديقتي نور Cosmétique، اللي نشكرها بزاف على هذا التعاون تاعها. Bon، les cadeaux بزاف شابين، على بالي بلي غادي يعجبوكم. La première gagnante ولا الفائزه الاولى راح تدي une palette eye-shadow تاع Huda Beauty، la palette تاعها الاولى ماشي الزوجه، plus un fixateur تاع Make Up For Ever. الفائزه الثانية ولا la deuxième gagnante راح تدي une palette تاع highlighter تاع Huda Beauty، la collection تاعها تاع الشتا، بزاف شباب داك ال highlighter، plus un pinceau تاع ال fard à joues من عند la marque Naked 5. Donc les cadeaux بزاف شابين والشروط سهلة. Donc انا بغيت ندير هاد la vidéo باش نوضح لكم الشروط تاع المسابقة اكثر. اول شرط هي تشتركي في القناة تاعي وتفعلي الجرس وت inviter بزاف les amis تاعك باش يديروا لي abonner sur ma chaîne. الشرط الثاني هو ديري لي j'aime la page وت inviter ال maximum صحاباتك واصدقائك باش يديروا لي تاني j'aime ويشتركوا في la page ويشتركوا في ال concours. الحاجة الثالثة، يديروا j'aime la page تاع sponsor و inviter تاني les amis تاعهم. ولازم تقروا الشروط مليح، ديروا لي capture d'écran، تصوروا لي شرط واحد، شرط من هاد الشروط، وترسلوهم لي في la messagerie، في ال privé، في la messagerie تاع la page، ماشي في الخاص تاعي، يعني تاع ال profil تاعي. ارسلوها لي في الخاص تاع الصفحة. كما قلت لكم لابد ترسلوها لي في la messagerie تاع الصفحة اللي راني حاطه فيها le concours. ومشي مازال ما كملتش. الحاجة المفاجاة الثانية ماشي الوحدين، يعني كاع البنات تاع ال groupe وتاع الصفحة واللي تابعوني في سناب، كاع متابعاتي، جبت لكم un code promo، تخفيض بنسبة 15% من عند toujours le sponsor تاعنا صديقتي نور Cosmetics. دارت لكم تخفيض 15%، 15% من المجموع تاع المشتريات اللي dépasser 1000 دينار، يعني تفوتي 100,000 دير لك تخفيض 15%. Donc راح نخليكم le lien تاع la page Facebook en barre d'infos باش تروحوا تضربوا طلا، وراني حطيت لكم تاني في التعليقات le lien تاع la page تاع sponsor باش تشتركوا في المسابقه. وان شاء الله راح يتم اختيار الاسماء اللي دير لي capture d'écran، نكتب اسمها في القائمة ونديرو tirage au sort. كما قلت لكم البنات، كي ديروا لي capture d'écran ترسلوها لي في la messagerie، انا automatiquement ندرج اسمكم في القائمة ومن بعد نديروا السحب حتى نهاية الشهر. ان شاء الله 31 ديسمبر راح نديروا السحب ونخرجوا اسماء الفائزات bien sûr. Mais le code promo يبدا من اليوم، اليوم même المسابقة تبدا من اليوم حتى ال code promo متواصل حتى نهاية الشهر باذن الله. Donc شاركوا بقوه، شاركوا شاركوا، وبالتوفيق لجميع المتابعات تاوعي. وان شاء الله تكون عجبتكم المسابقة وعجبكم les cadeaux. شاركوا بقوه، ما تنسوش الاشتراك في القناة اسفل الفيديو حتى يوصلكم الجديد، ومع السلامة. Hey.